السلام عليكم ورحمة الله. دائما متتبعينا ولا دابا ولات عائلة ديال الدعم المدرسي. اذا مرحبا بكم جميعا. كنتمنى نكونوا كنفيدوكم في استعداد الفروض، ودائما كنقول لكم ما تعولوش على الفروض، ما تحفظوش الفروض، فهموا. الا فهمتي اي فرض جاك غادي تقدر تجاوب عليه. واخا دابا عندنا فرض ديال المستوى الخامس ايفالواسيون ديال نيفرو 3. اذا ان شاء الله فيها الكومبريهنسيون دو تكست، فيها ليكسيك، غرامير، اورتوغراف، كونجوغيزون، ما فيهاش البرودكسيون دو ليكري. وحده اخرى ان شاء الله غنديرها لكم فيها البرودكسيون دو ليكري. نبداو على بركه الله كالعاده. ودائما بي دي اف اسفل الفيديو وعلى الصفحه ديال فيسبوك راه كلشي كاين في صندوق الوصف، والرابط ديال جميع فروض المستوى الخامس صفحه نيترا بنفس الاسم قناه دعم المدرسي. إذن c'est les grandes vacances, nous sommes au bord de la mer. إذن هذه العطلة الكبيرة. nous sommes au bord de la mer، حنا على شاطئ البحر. à la tombée de la nuit، إذن ملي طاح الليل. nous nous enfermons dans nos bons sacs de couchage، تخشينا أو سدينا علينا. nous nous enfermons dans nos beaux sacs de couchage. sac ديال الكوشاج هو داك الساك اللي كيديو معاهم الناس اللي كيخيموا، يعني كينعسوا على برا، كيتخشاو فيه وكيسدوه عليهم منه. علاش كيفرشوا منه؟ باش كيتغطاو وكيسدوه، تيكون كيتسد بواحد السلسله كيتسمى ساك دو كوشاج. اون شونطون حنا كنغنيو. جو m'aperçois au bout d'un moment، يعني واحد الوقيته شفت راسي que je suis seule à chanter، انا بوحدي اللي كنغني. je suis seule à chanter. اذا ما كانش واضح بزاف. mes camarades dorment déjà، يعني الاصدقاء ديالي راهم صافي نعسوا. une petite chauve-souris، يعني لا chauve-souris هي الخفاش، واحد الخفاش. pénètre dans la jolie tente، دخل في ديك الخيمه الجميله. dans la jolie tente. elle commence à dégager des cris، بدات كتصدر اصوات او بدات كتغوت في هذاك الخيمه. le bruit s'élève، يعني الصوت او الضجيج بدا كيرتفع. s'élève. j'ai peur، خفت. il، هنا ماشي هنا il إذن خطأ مطبعي. il faut prévenir mes amis me dis-je. il faut prévenir mes amis me dis-je، يعني قلت لنفسي خصني نحضر الأصدقاء ديالي. donne un titre à ce texte. donne un titre à ce texte. إذن إما نقول vacances au bord de la mer، مثلا عطلة على شاطئ البحر، مثلا نكتب vacances au bord de la mer. ولا نكتب camping au bord de la mer. camping مخيم يعني أو تخيم au bord de la mer. إذن غادي نكملو. إذا هنا راه الأ ماشي الأو باش متمشوش تغلطوا. où sont les enfants، يعني فين كاينين هاد الأطفال. ils sont au bord de la mer. إذا ils sont au bord de la mer. pourquoi l'enfant n'arrive-t-il pas à dormir، علاش هذاك الطفل ما قدرش ينعس لان داك الخفاش دخل عنده من الخيمه. اذا هو من بعد شنو خاف. جي بور، اذا كاختصار لهذا الموقف اللي وقع ليه كامل علاش ما قدرش ينعس. il a peur de la chauve-souris، مثلا il a peur de la chauve-souris. معناش فين نكتبو parce que. réponds par vrai ou faux en mettant une croix dans la case convenable. les enfants sont dans la forêt، واش هما في la forêt. إذا faux. une chauve-souris pénètre dans le sac. نرجعو نشوفو في لو تكست. pénètre يعني فين دخلت هاد الشوف-سوري. pénètre dans la jolie tente، دخلت عندهم الخيمه ماشي للساك. إذا c'est faux. une chauve-souris commence à dégager des cris. vrai، لأنها هي elle commence à dégager des cris. إذا بدات كتصدر داك الصوت ديالها. نمشيو للليكسيك.
regroupe les mots suivants par champ lexical. le champ lexical هو داك المجال المعجمي او الحقل المعجمي ديال الكلمات، يعني مجموع الكلمات اللي كيتكلموا على نفس الموضوع كنسميهم لو شون ليكسيكال. عندي فاليز، musée، عاشورة، باجاج، décoller، guide، train، touriste، chanter، لوتيس. هادشي كلشي شفتوه، ما كاينش شي حاجه من هاد الكلمات ما شفتوهاش. اذا عندي فواياج، مونيمون، فيت. فيت الحفلات اولا المناسبات اولا الاعياد، اولا هنا مونيمون يعني المآثر، هنا فواياج. واخا فاليز عندها علاقه بلي فواياج، فاليز. موزي المتحف عنده علاقه بلي مونيمون، شفناه ملي كنا كنتكلموا على لي مونيمون. عاشوره عندها علاقه بلي فيت، راه عندنا تا بروميي محرم عاشوره. باجاج عندنا علاقه بلو فواياج، السفر. باجاج يعني الامتعه، باجاج. ديكولي عندها علاقه بلو فواياج، ديكولي هي اقلعه، اقلعه الطائره، اذا عندها علاقه بالفواياج. اذا غادي نشوفوا واخا عندنا جيد اللي هو داك اللي كيكون مع لي توريست اللي كيوريهم لي مونيمون، الجيد. اذا تخا عنده علاقه بلي فواياج. جيد. توريست عندنا علاقه بلي مونيمون يعني السائح، توريست. شونتي عندنا علاقه بلي فيت، غنى، اذا كنغنيو في لي فيت. لوتيس يعني ديك مضيفه الطيران عندها علاقه بلي فواياج. اذا هنا عندي لوتيس. هنا عندنا بروميي محرم لي فيت يعني فاتح محرم، بروميي محرم. هنا ماشي كافي، ممكن تبدا من هنايا، ممكن نزيد هنا الفوق تكمل هنا لوتيس وتبدا هنا بتخا ولا تبدا بفاليز على برا، اذا غادي يكفيك. اذا دون لو سينونيم دي مو سولينيي دون لو تكست. هما ماشي سولينيي وانما ها هما، لان هنا ماشي سولينيي في لو تكست وعندنا ابير سوا. اذا ملي نحط لكم ان شاء الله هذا غنحطوا لكم مقاد، غادي نسطروه تحت هذاك الشيء اللي خصو يتسطر، نصحوا ديك ايل هنايا ونحاول نكبر شويه هادو باش يجيو فين تكتبوا، ونعاود نحطوا ديك الساعه على الصفحه ديال القناه. dans le synonyme des mots soulignés. اذا synonyme يعني المرادف. mes camarades يعني mes amis. mes camarades ce sont les amis. aperçoit يعني يعني شاف. اذا هنا je m'aperçois يعني شفت راسي بوحدي اللي باقي فايق. هنا عندنا لو فيرب عطاه لنا ماشي برونومينال، اذا aperçoit ورد البال هنا راه الفيرب مصرف، اذا حتى السينونيم ديالو غتعطي لنا مصرف. اذا غنكتبوا فوا اولا remarque مثلا، لان حتى هو apercevoir يعني ولا يعني كتعني لاحظ اولا شاف. مثلا remarque بالاو، لان هنا عندنا جو m'aperçois يعني شفت راسي ولا اكتشفت ولا لقيت راسي انا بوحدي اللي باقي فايق. اذا هنا لو فيرب s'apercevoir. اذا غادي نكملوا. remplace les mots soulignés par des synonymes. اذا هاد الكلمات اللي مسطرين عليهم souligné غادي نديروا السينونيم ديالهم. اذا contente كريمه اي contente يعني كريمه اي heureuse. سعيده فرحه heureuse. elle a acheté une jolie robe. نقدروا نعوضوا jolie belle، une belle robe. اذا نبقاو تاخذوا التليفون بالعرض كما كنقول لكم دائما باش تبقاو تشوفوا مزيان. dans l'antonyme des mots suivants. l'antonyme يعني الضد. les grandes اذا les petites. les petites. atterrir يعني نزل على الارض. sur la terre يعني الطياره ملي كتهبط تنقول l'avion atterrit sur la piste مثلا. الضد ديالها راه عندكم هنايا ها هو décoller. الطائره l'avion a décollé.
هنايا الغرامير relève dans le texte un complément circonstanciel de lieu et un complément circonstanciel de temps. يعني واحد لو كومبليمون اللي كيتكلم على لو lieu المكان، واحد كيتكلم على لو الطون اللي وقع فيه واحد لو فيرب. غنرجعوا لو تكست ونشوف. Nous sommes au bord de la mer. إذا nous sommes où؟ Nous sommes au bord de la mer. ها هو واحد. مثلا la petite une petite chauve-souris pénètre où؟ فين دخلت؟ dans la jolie tente. ها هو مكان. مفهوم؟ إذا غنشوفو زمان كومبليمون سيركونستانسييل دو طون يعني كيدلنا على الزمن. ها هو à la tombée de la nuit. ملي طاح الليل اش درنا؟ nous nous enfermons dans nos bons sacs. إذا غتختار اما هذا في كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو والاخر في لو طون. واخ كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو نقدروا نكتبوا dans la jolie tente. dans la jolie tente. او لا الاخرى اللي au bord de la mer. au bord هنايا un complément et un. اذا واخا au bord بغاو هما غير واحد au bord de la mer. bon إذا complément circonstanciel de temps à la tombée de la nuit. à la tombée de la nuit راح سطرنا عليها في لو تكست. اذا غادي نكملو. soulie le complément circonstanciel de lieu et entoure le complément circonstanciel de temps. يعني خصك تسطر على الكومبليمون سيركونستانسييل دو ليو ودور على الكومبليمون سيركونستانسييل دو طون. غنشوف tous les dimanches. dimanche راه وقت يعني كل احد. اذا هذا c'est un complément circonstanciel de temps. اذا خصني نحيطو بخط. je l'entoure. mon père va faire les courses au souk. اذا فين كيمشي هذا با فين كيدير هاد لي كورس ملي كيتقدى au souk. اذا c'est un complément circonstanciel de lieu. chaque année كل سنة هذا c'est un complément circonstanciel de temps. notre école organise un voyage فين à Agadir. nous avons pris ces photos امتى خدينا هاد التصاور pendant nos voyages. c'est un complément circonstanciel de temps. complète les phrases par un complément circonstanciel de temps ou un complément circonstanciel de lieu. خصك تعرف واش خصك تكمل بكومبليمون سيركونستانسييل دو طون ولا دو ليو. جي فيزيتي مون امي يعني زرت الصديقه ديالي. اذا نعطي الوقت ان كومبليمون سيركونستانسييل دو طون. رد البال جي فيزيتي الباسي كومبوزي يعني ما تجيش تقول لي دوما ولا لا سيمين بروشين ولا شي حاجه اللي عندها علاقه بالفيوتور. لا هنا عندك الباسي كومبوزي. اذا خصك تعطيني شي حاجه اللي كتدل على لو باسي. مثلا les vacances dernières, مثلا le mois dernier, le dimanche dernier, j'ai visité mon ami. مثلا le dimanche مثلا le dimanche dernier j'ai visité mon ami. les enfants jouent. الأطفال كيلعبوا فين؟ غنعطي un complément circonstanciel de lieu. مثلا dans le jardin, dans le parc, dans le jardin. مثلا dans la chambre في الغرفة, dans la chambre, dans la à la maison مثلا ولا dans la maison. تختار شي مكان واكتبوا. غنشوفوا الآن باقي لنا سؤال واحد آخر. إذا عندنا relève dans le texte deux adjectifs qualificatifs. بغاونا نجبدو من لو تكست جوج ديال لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف جوج النعوت. إذا عندنا مثلا هذه grande vacances c'est un adjectif. عندنا joli. عندنا نشوفو tomber de la nuit bon adjectif على sac. petite c'est un adjectif. اذا غنكتبوا شحال بغاو دو زادجيكتيف. اذا حنا غنكتبوهم كاملين. اذا كاينه grande, كاين قلنا bon,
كاين كذلك جولي، كاين بوتيت. إذا هنايا الكونجوغيزون conjugue les verbes entre parenthèses à l'imparfait. عندنا الفيرب être, avoir, verbe de premier, deuxième, troisième groupe, l'unité didactique 4 في الوحدة الرابعة. كاين l'imparfait. إذا vous le verbe avoir, l'imparfait سهلي les terminaisons AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. deuxième groupe كان يبان عندهم ديك 2 اس، عاده كنبدا نزيد في لي تيرمينيزون، هادشي اللي كاين. troisième جروب بعض المرات كاين دي فيرب اللي شويه كيتبدلوا. اذا فو زافيي، فو زافيي مع فو اي او زد. il مع لو فيرب ترافايي غنزيد ليها ا اي تي. اذا ترافاي اي ا اي تي. هنا عندنا لو فيرب فينير à l'imparfait. اذا هو ديال دوزيام جروب كما قلت لكم كنزيدو ديك 2 اس. اذا غنجي في ني 2 اس عاد غنزيد ا اي اس. tu finissais votre travail. les filles مع être. اذا لي في étaient a i e n t لان لي في هي elle avec s. nous le verbe passé ديال premier groupe اذا كنحيد ديك er وكنزيد terminaison pas. nous passions i o n s. conjugue les verbes entre parenthèses à l'imparfait. اذا هنا عندي le verbe vouloir غنصرفو في l'imparfait. اذا vous voulez, vous vouliez, vous vouliez i e z. إذا هنايا il prenait بال a i t. prenait a i t. هنا عندي le verbe faire. إذا le verbe faire هنايا بين لي فيرب اللي لأن ما يمكنش نلاقي a i مع a i. إلا جيت نحيد هاد ال r e غتولي f a i ما يمكنش نزيد عليها a i وحدة أخرى ما غاديش تجي. إذا كتزاد واحد ال s. إذا a i s تتقرا je faisais واخا هي a i مكنقولش je faisais. إذا je faisais du sport tous les jours. إذا عندي هنايا le verbe partir حتى هي غنصرفوها مع les enfants. les enfants يعني غنصرفها مع il avec s. إذا غنكتبو les enfants par t يعني a i e n t. غنجيو هنا le verbe voir. اذا voir حتى هو ديال التروازيام جروب ملي كيتزاد ليهم شي حاجه. علاش؟ لان الا درنا فوا ما غاديش يمكن نزيدو عليها ا اي ونكملو مثلا لا. اذا كنمشي للبريزون. بريزون ملي كنوصل نو اش كنقول؟ نو فوايون كتبان واحد الايغريك مفهوم. اذا بحال في فير جو في تو في il fait نو فيزون كتبان هاد الاس هادي. اذا حتى هنايا كتبان هاد الايغريك هادي وكتعطينا موا اي مون امي. بعدا خصني نعرف معاش غادي نصرف. اي حاجه فيها موا اي شي واحد راه هي نو. اي حاجه فيها نكتبها هنايا توا زائد شي واحد اخر راه هي فو. لان انت وشي واحد ولا شي وحدين راه هي انتم فهم. وانا ومعايا شي وحدين راه هي نحن. اذا موا وشي واحد اخر راه هي نو. اذا غنقول نو فوايون فوا اي او ان اس. اذا كتبان هنا هاد الايغريك وهنا كتبان هاد الاس هادي. اذا هنا كاين واحد هاد الاشكالات بحال لو فيرب لير. لير حتى هو ملي كنبدا نصرفو كتبان فيه واحد الاس. جو ليزي تو ليزي il ليزي. علاش؟ لان في البريزون ملي كنكون نصرف تنقول جو لي تو لي il لي نو لي زون. لان ما يمكنش هنا تلاقى هاد الاي مع ا اي اس. غندوزو لورتوغراف. كومبليت بار سي سي او سي. هاد سي كيتبع ان نون بلوريال عنده الاس وهذا حتى هو كيتبعو واحد نون بلوريال عنده الاس اولا اكس لان هادو هما لي مارك دو بلوريال. هاد سي هادي كنقدم بها مثلا سي مون بير سي مون ايكول سي ما مير سي كذا كيتبع ان نون سينغولير مفرد. واخ هنا لا فيت يعني سي لا فيت انها الحفله سي ان نون سينغولير. اذا خصو هادي
c'est la fête. Ses habits sont neufs. Ses habits sont neufs. اذا هنايا نقدر نستعمل، هي في المعنى هذه صحيحه وهذه صحيحه، ولكن بما ان خاصك تخدم بكل وحده بوحدها غنستعملوا هذه adjectif possessif، يعني ملابسها ولا ملابسهم ولا سون ملابسها او ملابسه جديده. اما حتى هذه نقدر نستعمل adjectif démonstratif، يعني هاد الملابس جديده، حتى هي صحيحه في المعنى. هنا ces élèves sont très respectueux، يعني هاد التلاميذ يعني محترمين كيحترموا. اذا كنشير ليهم ces élèves، ما يمكنش نستعمل هذه. complète par ce ou ce، هاد ce ديال لو نون singulier، هادي ديال لو verbe، هاد ce خاصه بلو verbe. اذا ملي غنقول ce garçon خصني نستعمل l'adjectif démonstratif se promener. هنا c'est un verbe تيتسمى pronominal عنده ce، اذا verbe خاصو هاد ce. اذا complète avec son ou sans. sans adjectif possessif يعني شي حاجه ديال شي واحد، وهذه c'est le verbe être troisième personne du singulier، يعني مع il avec s ولا elle avec s. اذا هنايا هذه اش كيتبعها؟ خاصها نون singulier اسم مفرد، son ami son père son كذا. هاد son خاصها البرونون ديالها، يعني خاصها السوجي الفاعل ديالها، وكيتبعها يقدر يتبعها ان بارتيسيب باسي لكننا مصرفين في الباسي كومبوزي، ولا يتبعها واحد لادجيكتيف، اغلبيه كيكون تابعهم دي زادجيكتيف. واخا سيزيو عينيه ولا عينيها سون فير، اذا فير سي ان ادجيكتيف بلوريال، خاصنا سون لان هنا عندنا لادجيكتيف هذا الفاعل جمع. اذا سون سيزيو سون فير سون تان اي بران. اذا لو تا هنا سينغولي مفهوم، ما يمكنش هنا ندير لو فيرب الجمله باديه هنا بلو فيرب سون وما عندهاش سوجي بحال هنا، وهذاك اسم مفرد. اذا خصني سون تا ابغا، يعني اللون ديالها يعني اسمر، اللون ديالو اسمر. لي فيتمون دو احمد بروبر، يعني الملابس ديالو نظيفه، بروبر بلوريال. اذا هنا خصنا نستعملوا سون لو فيرب être. complète par on ou on. هنايا on c'est le verbe avoir، هنا on c'est un pronom، هذا خصو الفيرب وهذا خصو السوجي فهم، وهذا خصو السوجي pluriel. mes amis ont un grand jardin، يعني mes amis عندهم، يعني خصني نستعمل avoir، ils ont un grand jardin. هنا عندي on passe les vacances chaque été chez ma sœur à Agadir. اذا هنايا هذا verbe خاصو السوجي on passe. fait les accords nécessaires. اذا l'accord يعني داك الترابط او لا كما كنقولوا النعت يتبع المنعوت ديالو في العربيه. je voyais une عندي bon fleur، اذا بما ان fleur féminin اذا هنا خاص l'adjectif يكون féminin. bon fleur bon féminin هو bon. علي et content، عندي هنايا l'adjectif pluriel، وعندي هنايا هذا الاسم هذا راه غير في السينغولير، اذا خصني نحيد الاس. et content كون كانت فيمينا غنزيد الاو content. اذا هنا كنكونوا سالينا هذا الفرد ديال الفرنسيه. اذا كنتمنى تكونوا استفدتوا شويه بالتوفيق. اذا فرد على فرد غادي تجمع بزاف ديال المعلومات، وغتولي تعرف تتعامل ان شاء الله مع الفروض اللي غادي يتحطوا لك ان شاء الله.